كونديسيون ديال الشوماج. الشوماج هو واحد ليكسي ديال لوفر اي لا دوموند سور لو مارشي دو ترافاي. يعني كما كنت قلت انا انه الا كنا كنهضروا على الشوماج راه حنا كنهضروا على لو مارشي ديال الترافاي. المارشي ديال الترافاي اش فيه تيكون فيه واحد ليكسي ديال لوفر اي لا دوموند. الوغ كو اش تيوقع واحد ديسفونكسيونمون ديال لو مارشي دو ترافاي. اول حاجه خصنا نعرفوا بانه سونو بان الشوماج عنده دو ديفينيسيون سون لا سي بي et selon le BID. La CP c'est au niveau national, le BID c'est au niveau international. La CP c'est la Haut Commissariat du Plan et le BID c'est le Bureau international du travail. اول حاجه هو انه خصنا نعرفوا اشنو اش كيعني الشوماج عند لا سي بي واش كيعني الشوماج عند البيد. لا سي بي البروميير كونديسيون تتقول pour chômage هي انه سي toute personne âgée de 15 ans ou plus. يعني انه الا بغينا نهضروا على الشوماج خصنا نهضروا على toute personne âgée de 15 ans ou plus. يعني فات هذاك لاج ديال 15 ans ولا في هذاك لاج ديال 15 ans. دوزيام كونديسيون اللي هي qui n'a pas de travail يعني ما خدامش. ثالث حاجه اللي هي qui cherche un travail activement ou passivement qui cherche un travail activement ou passivement. وهنا بالنسبه لهاد كي شيرش ان ترافاي اكتيفمون او باسيفمون يعني انه هاد الانسان راه ماشي قاعد وكيتسنى الوغ هو راه تيقلب على هذاك لو ترافاي. سالون البيت اش كتقول لنا اون اج دو ترافاي يعني اون اج دو ترافاي هنا غادي ندير 15 او بلوس بطبيعه الحال حيتاش هاد 15 او بلوس متفق عليها عالميا سون ترافاي اللي هي لا مين condition que هذه باش زايدين disponible pour travailler. disponible pour travailler est très essentiel و cherche un travail راه عادي ولكن الحاجه اللي زايده على لا سي بي هي disponible pour travailler يعني هذا الانسان disponible باش يخدم. ثاني حاجه خصنا نعرفوا اشنا هما لي ميزور ديال لو شوماج. اول ميزور كاين هو النومبر ديال دو شوماج ولا النومبر ديال الشوماج. تنعرفوا بانه في واحد لا سوسيتي ولا في واحد تيريتوار كاين عندنا بليزيور تيب ديال لا بوبولاسيون. كاين لا بوبولاسيون اكتيف كاين لا بوبولاسيون اناكتيف كاين لا بوبولاسيون غتلقاو بوبولاسيون اون شوماج اكسيتيرا. هنا بغينا نهضروا على بوبولاسيون اكتيف ديسپونيبل. بوبولاسيون اكتيف ديسپونيبل موان لا بوبولاسيون اكتيف اوكوبي. هذا هو اللي كيحدد لنا النومبر ديال الشوماج. بوبولاسيون اكتيف ديسپونيبل موان بوبولاسيون اكتيف اوكوبي. Deuxième chose, خصنا نعرفوها في هاد لي ميزور ديال الشوماج اللي هو لي نومبر دو شومور. بطبيعه الحال الا بغينا نعرفوا النومبر ديال لي شومور اش تنديرو البوبولاسيون هاد بي هي بوبولاسيون اون شوماج لو نومبر ديال البوبولاسيون اون شوماج سور لا بوبولاسيون اكتيف اجي دو 15 ans او بلوس فوا 100. ثالث حاجه خصنا نعرفو هو لو طو داكتيفيتي. طو داكتيفيتي الوغ كو كيساوي population active sur population totale fois 100. وهاد الثلاثه ممكن انه نلخصوهم في واحد الانتربريتاسيون صغيره اللي هي او ماروك اون 2000 هذيك لاني اللي فيها اللي خدامين عليها حنا لا بوبولاسيون اجي دو 15 ans او بلوس ريبريزونت هاد البورسونتاج سواء هاد البورسونتاج اللي خرج لك هنا ولا هاد النمبر ديال الشباب ريبريزونت nombre ديال الشومور سواء بوبولاسيون سواء من البوبولاسيون توتال اكسيتيرا من النومبر ديال الشومور من الطو داكتيفيتي على حساب فاش خدام انت. انا حاول انه ندير واحد البوتيت ولا واحد لو بوتي كومونتير باش انه نحاولوا نتعاملوا مع هادو كاملين. بالنسبه للبارتي اللي غادي نخدموا دابا هي البارتي ديال لي تيوري. بالنسبه للبارتي ديال لي تيوري هي بارتي تري اسونسيال. علاش؟ حيت عندنا فيها دو تيوري. بالنسبه للبروميير تيوري اللي هي التيوري كلاسيك والدوزيام تيوري اللي كاينه اللي هي تيوري كينيزيان. بطبيعه الحال انه لي تيوري كلاسيك ولا تيوري كينيزيان فاش كنسمعوا اون تيوري ديال لي كلاسيك ولا لي كينيزيان الوغ كو توجور تتكون هذيك لا ديفيرونس. غادي نحاولوا انه نديروا حتى حنا نحاولوا نخدموا على لا ديفيرونس اللي بغينا. علاش؟ حيتاش اهم حاجه هي اننا نعرفوا لا ديفيرونس بيناتهم باش نحاولوا اذا تحط لنا هذا الكاف الوطني ما يكونش عندنا مشكل. اول حاجه غنديروا لي كلاسيك وغادي نديروا هنا لي كينيزيان. بالنسبه لهاد البارتي هادي اش غادي نولي ندير هو انه غادي نحاولوا انه نخدموا على اش يقولوا لي كلاسيك شنو هو الضد ديالهم عند لي كينيزيان. اول حاجه غادي نخدموا عليها هي ليكونومي
بالنسبه ليكونومي عند لي كلاسيك ولا عند لي كينيزيان هما راه توجور تنهضروا على واحد دو زيكونومي اللي غادي يكونوا ديفيرون. علاش؟ حيتاش ليبوك اللي كانت عند لي كلاسيك ماشي هي ليبوك اللي كانت عند لي كينيزيان. ثاني حاجه هو انه غادي نهضروا عند لي كلاسيك ولا عند لي كينيزيان، هنا غتسمعوا اون بلان دومبلوا وهنا غتسمعوا اون سو دومبلوا. يعني هنا ليكونومي اون بلان امبلوا. هنا غادي تعرفوا من بعد غتعرفوا علاش، ولا ممكن انه نديرو كاع اون سيتوياسيون دو بلان امبلوا. هنا غادي نديرو ايكونومي اون سيتوياسيون سوز امبلوا. هنا من بعد غادي نعرفوا انه علاش كاينه سوز امبلوا، علاش كاينه بلان امبلوا في هنا، وعلاش كاينه سوز امبلوا هنايا. الدوزيام كونديسيون اللي كاينه اللي هي لا كونديسيون ديال كيفاش كنغيزونيو. كيفاش كنغيزونيو عند لي كلاسيك؟ لي كلاسيك كنغيزونيو سور لو لونغ، وهذه حاجه مزيانه انك تكون كتغيزوني سور لو لونغ. سون لي كينيزيان كيفاش كيغيزونيو سور نقولوا انه لو كور تير. الوغ كو اللي غادي نشوفو هنا لي كينيزيان لو وقع شي مشكل كيحلوه ديك الساعه. اما بالنسبه لي كلاسيك تيبقى توجور هذاك الحل ولا داك المشكل كيتحل سيغ واحد لونغ تير. بالنسبه للبارتي اللي كاينه اللي كنهضروا فيها على الشوماج، بالنسبه للشوماج عند لي كلاسيك راه هو ان شوماج اللي هو فولونتير. علاش فولونتير؟ حيت قلنا حنا اون سيتوياسيون ديالاش دو بلان امبلو. بالنسبه لهنا ان فولونتير، علاش؟ حيتاش حنا اون سيتوياسيون ديالاش ديال سوز امبلوا. هنا فين قلت لكم غادي تعرفوا علاش حنا تنهضروا. هنا غادي نحاولوا اننا نهضروا على لانستيتيوسيون كيفاش كاينه، كيفاش هنا كنتحكموا في هذوك لي انستيتيوسيون اللي عندنا. بالنسبه لي كلاسيك عندهم واحد لا ريجيديتي، لا ريجيديتي انستيتيوسيونيل. اما بالنسبه الكينيزيان نحاولوا انه نقولوا عندهم واحد لانسيفيزونس ديالاش، عندهم واحد لانسيفيزونس ديال لا دوموند افيكتيف. توجور عندهم واحد لانسيفيزونس de la demande effective. بالنسبه لاخر حاجه خصنا نكونوا عارفين اللي هو ليطا ديالاش، ليطا ديال ليطا كيفاش كتانترفوني بالنسبه لي كلاسيك وبالنسبه لي كينيزيان. في لا ديرنيير بارتي هنا غادي نعرفوا واش ليطا كتانترفونير ولا لا. بالنسبه لي كلاسيك اول حاجه كنقولوا انه ليطا ne doit pas intervenir. اما بالنسبه لي كينيزيان اش كنقولوا انه ليطا doit intervenir. علاش هنا تنقولوا ليطا ne doit pas intervenir؟ هنا تنقول عند لي كلاسيك انه الانسان هو اللي كيتحمل المسؤوليه ديالو، ولكن عند الكينيزيان كنقول لك انه الدوله وحتى المواطنين تيتحملوا بجوجهم المسؤوليه. يعني الدوله الا ما لقاتش حلول راه ماشي المواطن اللي غادي يلقى الحل. سون لي كلاسيك لا تيقول لك المواطن هو اللي تيلقى الحل، تيلقى الحل لراسو. الوغ هما في لوريزونمون ديالهم تقول لك ليطا نو دوا با انترفينير. غنخلي لكم هاد البارتي هادي تنقلوها بما انه نمسحوا هاد البارتي اللي هي بارتي تري اسونسيال ديال لي ميزور، ونحاولوا انه اش غادي نديروا فيها، نحاولوا نهضروا على كل تيب ديال الشوماج بوحدو. هنا غنحاولوا انه ندير لكم لي تيب ديال الشوماج، غنحاولوا انه نرقموهم ونشرحوا كل تيب بوحدو. علاش؟ حيت هادو ديجا هما ما تيكونوش بزاف، ولكن
كنحاولوا انه حنا نتريتيو كلشي باش ما يبقاش عندنا شي مشكل زعما فشي بارتي الا زادوها ولا نقصوها ما تيبقاش عندنا مشكل. لي تيب لي تيب اول تيب غادي نهضر عليه هو ان شوماج شوماج كونجونكتور. هذا الشوماج كونجونكتور اللي هو البروميير تيب. الدوزيام تيب هو اللي غادي نهضروا عليه هو الشوماج ستركتور. شوماج عندنا الشوماج ستركتورال موراه تيتبعنا لو شوماج فريكسيونيل. مورا الشوماج فريكسيونيل كنلقاو لو شوماج لي سيكتوريال. بالنسبه لهاد الشوماج سيكتوريال هو واحد الشوماج اللي عادي. بالنسبه للشوماج اللي موراهم هو لو شوماج تكنولوجيك. بالنسبه لدرني شوماج اللي هو الشوماج فولونتير. ابروبو ديال لي تيب ديال الشوماج، اول شوماج عندنا هو الشوماج كونجونكتورال. لو شوماج كونجونكتورال هو واحد لو شوماج ليي الغالونتيسمون ديال لاكتيفيتي ايكونوميك، يعني انه فاش يوقع عندنا واحد الغالونتيسمون ديال لاكتيفيتي ايكونوميك تيولي عندنا واحد الشوماج كونجونكتورال. بالنسبه للشوماج ستركتورال هو واحد الشوماج اللي هو ليي الغالونتيسمون ديال لاكتيفيتي ايكونوميك، مي هو تيكون ديجا انه ليي مال اورغانيزاسيون ديال لاباراي برودكتيف. يعني انه بالنسبه للشوماج ستركتورال هو انه فاش تيكون عندنا مشاكل في لاباراي برودكتيف، وهاد المشاكل تيخليونا انه نسدو بزاف ديال المصانع اكسيتيرا، وتيولي عندنا هاد لو شوماج اللي هو ستركتورال تيكون سور لون تيرم. وبالنسبه للشوماج الثالث اللي هو ان شوماج اللي معروف اللي هو ان شوماج فريكسيونيل. هاد لو شوماج فريكسيونيل هي واحد لا بيريود تياخذها واحد لا بيرسون بور لو شونجمون ديال لومبلوا. يعني انه فاش تنقولوا انه انا بغيت انا خدام فواحد الخدمه اكس وبغيت نشونجي لواحد الخدمه ايكغيك، كنجلس واحد لا بيريود ديال شهر شهرين 3 شهور. هاد لا بيريود هادي كتسمى شوماج فريكسيونيل. بالنسبه للشوماج سيكتوريال هو واحد الشوماج يكون متعلق بلي سيكتور، واحد لو سيكتور داكتيفيتي وقع فيه واحد المشكل، هذاك لو سيكتور وقف. هذاك لو سيكتور وقف. نهضروا ممكن نعطيو مثال انه وقع عندنا واحد الجفاف، لو سيكتور ديال لاغريكولتور وقف ما بقاش خدام. بالنسبه ولاو عندنا دي شومور او نيفو ديال هذاك لو سيكتور ديال لاغريكولتور. الوغ كو حنا ماشي تنقولوا راه عندنا واحد نسبه الشوماج هكذا، تنحددوا نسبه الشوماج في لي سيكتور. تنقولوا بانه لو شوماج تنقولوا انه بالنسبه لي سيكتور ديال لاغريكولتور راه فيه واحد تيل بورسونتاج ديال الشوماج. بوركوا حيتاش وقع لنا واحد المشكل، وقع عندنا واحد الكسوندي، الوغ كو هذاك الشوماج كنسميوه ان شوماج سيكتوريال. بالنسبه للدرني شوماج افون ديرني شوماج اللي هو لو شوماج تكنولوجي. ابروبو ديال هاد الشوماج تكنولوجي هو واحد الشوماج متعلق بلا تكنولوجي. فاش تكون عندنا واحد لاباراي برودكتيف ولا تيكون عندنا واحد لاشين برودكتيف تيكونوا فيها واحد 50 بيرسون، الوغ كو كتصنع واحد الاله اللي كتعوض هذوك 50 بيرسون. كنشريو هذيك الاله وكنجيبوها وكنخرجوا هذوك الناس يمشيو في حالاتهم. الوغ كو هذوك الناس فاش يمشيو في حالاتهم هذوك تيكونوا اون شوماج تكنولوجيك. علاش؟ حيت الاله جات عوضات بلاصتهم. بالنسبه للشوماج اللي هو الاخراني لو شوماج فولونتير. فاش نقول لك فولونتير يعني على الاراده ديالك، انت كتبغي الشوماج، انت كتبغي تبقى اون شوماج. الوغ كو هذا كيتسمى شوماج فولونتير. بالنسبه لي تيب ديال الشوماج كاينين 8. حنا شرحنا لي 6 très essentiel ديال لي تيب دي شوماج. ابري باقي لنا لي تيب ديال لي شوماج لي او موفي فونكسيونمون او لي ليكونومي. هادو سو سون دي بارتي اللي ممكن انه
نحاولوا انه نلخصوهم في واحد لو طابلو اللي هو غادي يكون بحال هكا. Chômage lié aux mauvaises fonctions. وهنا chômage lié بطبيعة الحال au contexte économique. بالنسبه لاول حاجه اللي هي l'adaptation ديال l'offre et la demande au niveau ديال le marché. L'adaptation de l'offre et la demande au niveau du marché de travail. Il y a la faible mobilité ديال la main d'œuvre. هاد لا مان دوفر ما كتكونش كتسيركولي او نيفو ناسيونال، يعني كنقولوا انه عندنا واحد لا زون اللي هي اون زون ممكن انه نقول واحد لا زون تكنولوجيك ولا واحد لا زون اللي هي اندستريال في واحد المدينه، الوغ واحد المدينه اخرى ما فيهاش. بالنسبه لهذوك الناس اللي في المدينه اللي ما فيهاش ما كيبغيوش انهم يديبلاصاو ولا يديروا واحد الموبيلا يمشيو لهذيك المدينه اللي فيها هذيك لا زون برودكتيف ولا هذيك لا زون اندستريال. علاش؟ عندنا au niveau ديال لي بيي سو ديفلوبي عندنا هذا المشكل ديال لا فيبل موبيليتي ديال لا مان دوفر. ثالث حاجه اللي هي لا ريجيديتي ديال لو مارشي ديال لي سالير. الوغ كو لي سالير محددين في السمين السماكه اكسيتيرا، وكاينه واحد لا كونترانت اللي هي اون كونترانت لي دارنيير شوز اللي هي اون كونترانت جوريديك au niveau du travail. هنا غادي نمشيو غادي نهضروا على lié à le contexte économique. الا بغينا نهضروا على الكونتكست ايكونوميك اول حاجه كنهضروا على لا كريز ايكونوميك. ثاني حاجه علاش بغينا نهضروا غادي نهضروا على لا بريسيون ديموغرافي. علاش كداش البريسيون ديموغرافي هي كتعطينا واحد ديسفونكسيونمون au niveau ديال l'offre et la demande. La pression démographique. ثالث حاجه اللي غادي نهضروا عليها هي انه بالنسبه لهذا الكونتكست ايكونوميك تكون عندنا واحد لا ستابيليزاسيون ديال لي كابيتو، الوغ كو ولا انه تنقولوا انه لا سبستيسيون ديال لو كابيتال دو ترافاي تكون عندنا فيها واحد المشكل. واخر حاجه بنحاول انه نتريتي هي لا ديلوكاليزاسيون ديال لي زيزين ولا انه ديلوكاليزاسيون ديال لو مارشي. Localisation des marchés. هذه هي البارتي الاخرانيه. وبو ديال هذا الشوماج راه هادو هما لي شونج لي تري امبورطون. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي ديال الشوماج. كان معكم امين ايكونوميست في حلقه في لا بارتي 3 ديال لو شوماج.